السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله صباحكم والمساء. هذه القصة اللي جبنا معنا اليوم إن شاء الله جبنا من إحدى القرى من السعودية. هذا واحد السيد كان عنده 4 البنات وجوج الأولاد. جوج البنات تزوجوا للمدينة لاباس عليهم، جوج أخرين بقاو زوجوا في البادية بقاو فقيرين. شوية توفى، ناضوا ولادو باعوا الورد ديال باهم، قسموا مع خواتاتهم اللي في البادية، قالوا سكتوا ما تقولوا للمدينة تقول لهم ولا راه لاباس عليهم، ما تقولوا لاباس عليهم، سكتوا ما تقولوا والو. جات الأولاد جاتهم 18 و 18 في الواحد، 18 في الثالثة، قسموها 9 على 9 في جوج بنات. وحدة من ذاك البنات باعت، شرات ذاك 9000 ريال، شرات به الغنم، وجات العام الخير الصابة، جات العام الصابة، جات الصابة، خلف ذاك الغنم عطا الله الخير. واحد النهار هي تجي عندها واحد من البلاد، وحدة ديال المدينة، لقات عندك الخير، قالت لي أختي منين جاك هذا الخير؟ قال لها كنعرفك فقيرة. قال لها ودي راه شديت الورد ديال با وشريت به الماء. قال لي علاه فرقتوا الورد با؟ قال لي ما فراسيش. هي تمرض، رجعت للمدينة عند ولادها. واحد النهار هي تهز التليفون الأخرى اللي في البادية ديك مولات الغنم، هزات اتصلت بها لقيتها راه مريضة، سولات ولادها مال أختي؟ قال لي ودي راه نهار رجعت من عندك راه بقات مريضة. قالت لولدها ديرها marche الطوموبيل نمشي نشوف أختي اللي في المدينة. نهار جاو للمدينة سولاتها، قال لي أختي مالك اش مرضك؟ قال لها ودي ضاق صدري من نهار قلتي لي راه فرقتو الورد، ما علموني خوتي داروا داكشي اللي في راسهم، ضاق صدري. قال لي ودي، قال لي اسمحي لي، اسمحي لي، راه كاين الخير دابا نرجع. قالت له ولدها démarrer رجعوا للبادية، رجعوا للبادية، شدات نص في الغنم ديالها الغنم ديالها باعته وجابت لي 9000 ريال. شوف داك التصرف ديالها ديال البادية. قالت لي راه رجعت لعندها للمدينة، قالت لي أختي اسمحي لي راه النصيب ديالك عطاو لي خوتي ونسيت ما عطيتو ليك، دابا راني درت الخطأ كان صحاب انا عطيتو ليك، هاكا النصيب ديالك. قال لك هي تنوض من الفراش ديال المرض ديالها. قال لي دابا ملي داروا بحسابي والله ما نشدهم. قال لي انت اللي فقيره شدي والله ما نشد حتى حاجه. قال لي غير ملي داروا بحسابي الصلاه على النبي. شوف التصرف ديال هاد البنت ديال الباديه كيفاش تصرفات باش ترضي اختها الاخرى. هادشي باش الانسان الورث اللي جا واخا 4 ريال يعطوا لخواتاتو ولا خوتو الورث، الورث كيتسمى. ايوا هادشي اللي جمع في هاد القصه، الا عجبتكم شاركوا في القناه ونجيبوا قصص اخرين ثاني. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.